يخلي الزوجة تحكم على زوجها إنه مش مهتم بيها؟ بمعنى إيه هي التصرفات اللي ممكن تصدر من الزوج اللي تخلي الزوجة فعلا على يقين إنه أصبح غير مهتم، ثم بعد كده هتبدأ تقول له أنت مش مهتم بيا ليه؟ بيعمل إيه بقى عشان هي تقول كده؟ هي أهم حاجة اللي لازم نبقى فاهمين إن الأمور في العلاقات الإنسانية لا تتشابه. يعني إيه؟ يعني أنا النهاردة لو قلت لو زوجك ما بيقولكيش وانتي نازل، لو هو نازل الشغل مع السلامة يا حبيبتي، لو ما بسكيش وهو نازل، لو ما اتصلش يطمن عليكي بعد ساعة، فهو كده مش مهتم. فبالتالي هنلاقي يعني 70-75% هتقول إيه ده ما بيعملش كده، يبقى هو مش مهتم. هي تصرفات لا تتشابه من أشخاص، ممكن تتشابه ولكن بتختلف من شخص لشخص. فما ينفعش ان انا اقول هو لو ما عملش ايه يبقى مش مهتم. لان خلي بالك ان المفهوم ده دخلنا شوية من السوشيال ومن الميديا، ان انا دايما المفروض ان انا اللي قدامي مطالب بكذا، والمفروض لو ما عملش كده فهو من باب التقصير. لان الحاجات دي مؤخرا لو احنا هنقول مثلا من 15 سنة الاخيرة هي فبدأت تزيد. ده ما جابليش ورد، ده ما اهتمش بيا، ده ما بيسألش، ده مقصر في كذا، ده مش فاجئني زي فلانة. أيوة، ما عمليش الفيديو ده عدى عيد الفلاني، ميلادي، ده عدى عيد شم النسيم، ده عدى طلعة رجب، ده عدى. فتبدأ بقى هي باصة للأمور اللي هي شايفة الأخريات بالنسبة لها غير. ففكرة إن أنا عايزاه يهتم، أول حاجة يا جماعة، وبتبقى خط عريض جدا في التعارف بين المخطوبين أو العاقدين أو أول الزواج، أنا بقعد سين مع صاد، البنت مع الولد، وبتقول والله أنا بالنسبة لي بحب 1 2 3، لأن اللي أشجان بتحبه غير اللي ندى بتحبه غير اللي منى بتحبه، كل واحد بيحب أمور مختلفة. ولكن الأمور العامة، الخطوط العريضة اللي هي إيه؟ اللي هي خط كبير جدا، إذا احتاجته لقيته. بس يعني إذا أرادت منه شيئا وجدت. أنا محتاجة حنان ألاقيه، أنا محتاجة حب ألاقيه، أنا محتاجة فلوس ألاقيها، حتى بالقدر اللي هي المادي والمعنوي والجسدي. فأنا كل المطالب الخاصة بالزوجة أنا محتاجة منك توفرها لي زي ما هو برضو محتاجها. فبالتالي احنا لما بنقعد مع بعض بنوفر جزء كبير جدا من المشاكل قدام. يعني ايه؟ يعني انا لما انا اقول انا بحب نوع الاهتمام يكون بالشكل ده، انا شخصية حسية، لا انا بصرية، انا سمعية. كل واحدة مننا بتختلف من واحدة للتانية بالزبط. والراجل كتير منهم ما عندوش الثقافة قد ايه، هو بالنسبة له مكفي بيته مكفي اولاده بيغطي احتياجاته في هذا الزمن، فهو يعني ملك الملوك انه يقدر يعمل كل حاجة. ان انا مكفي البيت من الاحتياجات، فانا راجل يعني اشكر وكتر الف خير الدنيا. فتمام زي الفل على راسي، بس فكرة ان انا في بعض الاحتياجات الاخرى انا محتاجاها، تمام، انا كزوجة بقولها. جملة ان الاهتمام